ايه البطاطس دي؟ ايه الحلاوة دي؟ واحلى حاجة ممكن تتاكل في البرد وفي الشتاء. خطيرة خطيرة. انا ايمان، والنهاردة هعمل احلى بطاطس مشوية في الفرن هتاكلوها في حياتكم في مطبخ الغربة. ايه ده؟ الطريقة دي بتطلع البطاطس هشة بطريقة مش طبيعية وحلوة من جوه ومن بره، والحشوة اللي فيها خطيرة. اول حاجة عملتها جهزت نوع البطاطس بتاعتي. انا استخدمت نوع بطاطس نسبة النشويات فيه عالية جدا، علشان ده اللي بيخلي البطاطس تبقى هشة وفلافي. وبعدين خدت البطاطس على الحوض وغسلت القشر كويس قوي، عشان القشر ده هيتاكل زيه زي البطاطساية نفسها. وبعدين غسلت حوالي نص حزمة بقدونس. وبعدين جبت البطاطس بتاعتي وعملت خرمين او 3 من كل ناحية فيها، يعني حوالي 10 خرام في كل بطاطساية. وكنت بتأكد ان انا بدخل الشوكة لحد نصها تقريبا. حضرت نص كوباية مية وحطيت فيهم معلقتين كبار ملح وقلبتهم كويس لحد لما تقريبا دابوا. غطست كل بطاطساية في المية وقلبتها كويس لحد لما حسيت ان المية بملح لزقت على الجلد وتغلغلت لجوه. ورحت مدخلة البطاطس على شبكة الفرن على طول، والفرن ده كان متسخن من قبلها على درجة حرارة 220 مئوية. حشوة البطاطس كان فيها حوالي 200 جرام جبنة معيز أو جبنة فيلادلفيا، الاتنين هينفعوا. قطعت نص بصلاية إيطالية حتت صغيرة وحطيتها في الحشوة. طبعا لو مش متاح البصل الإيطالي يبقى البصل الأحمر العادي بتاعنا هيشتغل معانا وعمره ما هيقول لأ. مسكت البقدونس بتاعي وضربته ضرب مبرح بالسكينة لحد لما اتفرم وبقى صغير جدا. ورحت حاطه 4 معالق كبيرة من البقدونس المفروم في الحشوة بتاعتي. وممكن يكون اهم مكون في الحشوة هو قشر الليمون اللي انا بشرته في الحشوة نفسها، بيدي طعم رهيب للجبنة. انا بحب الحاجات مشطشطة، فكل واحد ومزاجه بقى. انا زودت قرن فلفل حراق مفروم، وبمناسبة المزاج كل واحد بقى يزود ملح وفلفل على ذوقه، دي قاعدة كده معانا. ومعانا كمان عصرة ليمون في السريع. قلبت كل الحاجات اللي في الخلطة دي مع بعضها كويس كده. كان فات حوالي ساعة على البطاطس في الفرن، فرحت مخرجاها. جبت زبدة وقطعتها شرايح رفيعة جدا. الزبدة دي متملحة، يعني اللي ما عندوش زبدة متملحة يزود عليها ملح. الزبدة دي بتتحط في البطاطس من جوه وبتديها طعم كريمي جدا، وفي نفس الوقت بتدخل الملح من جوه. البطاطس بتكون مستوية وفلافي وطرية من جوه لما بتكون درجة حرارتها 100 درجة مئوية. بس اللي ما عندوش ترمومتر ممكن يدخل اي حاجة جوه البطاطساية، ولما يلاقيها طرية مفيش اي حاجة بتقف قدام الشوكة مثلا، يبقى هي كده استوت. انا كده اتأكدت ان البطاطس بتاعتي خلاص استوت، فجبت معلقة زيت كانولا ودهنت القشر من بره ودخلت البطاطس الفرن تاني، عشان انا كنت عايزة القشر ده يقرمش، عشان انا بحب اكل قشر البطاطس جدا. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. ممكن تلاقونا على تيك توك وعلى انستجرام وعلى فيسبوك وعلى يوتيوب باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابرود. نعمل نفسنا مش واخدين بالنا من اللقطة دي يا جماعة. انا كنت نسيت احط بقية كمية الجبنة، ورحت مزودة شوية زيت زيتون على الخلطة عشان اعرف اقلبها بسهولة. بعد 10 دقايق بالظبط طلعت البطاطس، ومن غير ما استنى اي حاجة قمت عاملة اكس بالسكينة في كل واحدة فيهم وفتحتها عشان البخار اللي فيها يطرد وما تبقاش مكتومة من جوه. وبالشوكة على طول بدأت ان انا ارفع البطاطس من جوه واخليها فلافي اكتر، وادخل الزبدة واقلب في البطاطساية من جوه لحد لما احس ان هي بقت كريمي. وقمت حاطه عليها الخلطه بتاعتي وزودت شويه بقدونس وبس. بقى مش عايزه اقول لكم على الحلاوه، بجد وجبه كامله متكامله، يعني بتشبع واحلى حاجه ممكن تتاكل في البرد وفي الشتاء. خطيره خطيره. متحمسه جدا. فلافي فلافي جدا. ايه ده؟ طريه جدا من جوه. اما ادوق بقى حته من القشر ده، بس انا عايزه حته مقرمشه. القشره طعمها حلو قوي عشان ملح، وكمان من جوه دخلها ملح، بس الزبده كمان كان فيها ملح فطعمها من جوه فظيعه. دي وجبه كامله متكامله، مش محتاجه اي حاجه معاها، مش هقدر اخلصها اصلا لوحدي.